السلام عليكم يا جماعة، yep جيتكم في فيديو جديد وحلقة جديد في لعبة حياة الواقع. و yep يا جماعة، لا تنسوا تحطونا اشتراكات ولايكاتكم عشان نوصل عدد اكبر. يا جماعة بالله عليكم شاركوا فيديو لاصحابكم عشان نوصل على عدد اكبر وانزلكم دائما فيديو. و yep خلينا نروح نبلش لعبة و let's go. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you مثل ما شايفين يا جماعة، هلا انا ببيتي. خلينا نشيك شو في ما في بالضبط. ما بعرف كم ساعة، خلينا اطالع الجهاز واشوف. تقريبا الساعة 1 مثل ما شايفين هون. خلينا نشيك هون شو في ما في. تقريبا هون نحسن نشتغل بالمحل بيتزا تقريبا الساعة 11 للساعة 5، 3. هلا ما في، راح الوقت. خلينا ابلش الساعة 4، 4 للساعة 8. تمام يا جماعة، تمام. هدول بعدين بالكم هدول، يعني بنحسن نلعب هدول هيك. خلينا نجرب حظنا. حظنا ما في من اول شي، ما في. المهم يا جماعة خلينا نشيل الجهاز ونمشي. yep يا جماعة هون نحسن نغير لبسنا، هذا فاضي. خلينا نكبس هون ونغير لبسنا. طبعا بدي اغير، احط جاكيت، نحط، بدي اشيل نظارات يا جماعة، بدون نظارات احسن. بدي احط لها بوعة، نغير لها بنطلون جينز خفافة. خليها، خلينا نطلع من هون. والله في ضوء كمان ما شاء الله، هون نورت والله. خلينا نشغل ضوء هون كمان. الله صار نور. يا جماعة والله شوفوا يا جماعة، بنحسن نسكر البرديات البرديات حركات. المهم يا جماعة خلينا نطفي الضوء عشان ما يروح كهرباء. yep خلينا نشوف هون شو في ما في. والله في اكل وشرب. خلينا اذا في هيك خلينا نشرب، معنا اكل ولا شرب. خلينا نطالع واحد من هاد، طالعنا كلها بس عادي. طالع كولا. yep خلينا نكبس على هاد، نحط حطيناه كلها ولا لا وحدة. في يا جماعة في ميكروويف كمان والله حركات. ها هذا ما يشتغل، ما يشتغل غاز، بس هذا يشتغل كويس. هون هون شو فيه؟ والله يا جماعة شوفوا نحسن نحط هون كمان اغراضنا بالخزانة. حلو، بس هذا ما يدخل بالخزانة، لازم هون. اكل هذا هو. خلينا ناكل ونشربنا عصير ليمون، نشرب 2 هاد. خلينا نشرب مي كمان، كاس مي. ايوه اشرب يا حبيبي، اشرب اشرب. الله شوي تاني عشان نشتغل. yep يا جماعة خلينا ندخل هون نشوف شو في هون. هون حمام، الله يسعدكم. خلينا اول شي تعرفوه فضينا حالنا على النظامي. اهم شي نغسل ايدينا يا جماعة، هذا اهم شي. سكر مي يا حبيبي. دوش، سوينا دوش على الخفيف ونضيف. ايوه الله طفي ضوء نطلع. yep يا جماعة ما نخلص حاليا، خلينا نطفي ضوء ونمشي. خلي هذا الشغل. yep خلينا نسكر الباب وننزل. طبعا يا جماعة نحن هلا باوتيل، عرفتوا؟ هون في عندي قائمة، خلينا اورجيكم. طبعا يا جماعة هون في عندي قائمة، نحسن نشتري بيت، هذا الدكان نحسن نشتريه ونفتح لنا مشروع صغير. yep وهذا اوتيل نحجز باليوم 75 دولار اليوم. وهون هذا البيت نحسن نشتري 25 مليون. هلا ما معي 25 مليون، عندي 700 يعني قول 800. المهم ان شاء الله بالمستقبل راح اشتري بيت ونفتح لنا دكان. خلينا ننزل بعدين نفكر. yep خلينا ننزل لتحت نشوف شو في ما في تحت كمان. yep طابق الرابع نحن. ما في مراية هون عجيبة والله، ما في. هاي نزلنا لتحت هون شو في ما في. خلينا نطلع لبرا. طبعا يا جماعة نحن طلعنا لبرا، هذا هو مثل حياة الواقعة. شوفوا يا جماعة، في مدينة هي فيها كل شيء ما شاء الله. yep بدي اروح عند اشخاص اشوف بيحكوا معي، ما بيحكوا ولا كيف. شوف هون، هون ما في شيء فاضي. المهم السلام عليكم يا دبة، يا دبة ليش ما تحكي يا دبة؟ ها يا دبة. اول شيء جاني اثنين دبة. شو منظر يا جماعة، والله شيء بضحك. ها نعم روح يا دبة. انا يا حبيبي مالك شايف يا حبيبي؟ السلام عليكم يا حبيبي. ما بردوا يا جماعة، ما بعرف ليش. مام يا جماعة خلينا، الله كم ساعة نسينا والله. الساعة 4 يا جماعة، لازم اروح اشتغل بيتزا، بعدين بنجي بنشوف نشيك مدينة احسن. تعب سلام. هلا يا مزة. المهم يا جماعة خلينا نركض نروح المدينة، نشتغل محل بيتزا. هذا هو. شايفين يا جماعة؟ دخلنا، ندخل سكر الباب. خلينا نسوي بيتزا. yep يا جماعة خلينا نبلش البيتزا. أول شي عبالنا نجيب العجين، بعدين الصوص تبعية العجين هي دبس بندورة أو هيك شي، جبنة. بعدين ما بعرف هذا شو، نحط له الفطر، البصل، والبصل فليفلة عفوا هذا، بعدين هذا لحمة وهمبرجر. خلينا نحطه بالفرن. طلع ضربتين، استنى عبال يطلع. الله على البيتزا، الله الله. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا عازمكم على بيتزا. على السلامة يا حبيبي، طلب تاني يا حبيبي. خلينا نشتغل يا جماعة الدوام كامل، فيجينا مصرات ونفتحنا مشروع صغير، أحسن شي، صح ولا لا يا جماعة؟ المهم بصل، بندورة، والفلفلة. خلينا بدي اتشيك هون شو في ما في. هون ايه ما في، مقفول. المهم خلينا نمشي الطلبات عشان الزبون ما يزعل. طبعا يا جماعة هذا اخر بيتزا، خلينا نحط لهم للزبون وخالصين. على السلامة يا حبيبي، خلصنا يا جماعة، خلصنا شغل. yep استلمنا، شوفوا يا جماعة 120 دولار. شفتوا يا جماعة؟ تقريبا 5 ساعات عم اشتغل. yep يا جماعة خلينا نقبض ونطلع لبرا. شو صار مسا الصبح؟ والله ما بعرف ليه صار مسا. المهم يا جماعة هسه والله عالم موجودين. ها هلا يا مز، هلا هلا والله بطلع عليك كمان. شو عجبتيني؟ هلا يا مزة، تعالي يا مزة. ما بترد عليك. شوفوا يا جماعة بطلع عليك، شوف شوف شوف، شايفين؟ بطلعوا عليك. المهم هدول والله السيارة حلوة. المهم يا جماعة خلينا ندخل على محل محل نشوف شو في بالمدينة بالضبط. السلام عليكم يا حبيب. اللي هذا بيع سيارة، شايفين يا جماعة؟ اللي والله حلو لون هالسيارة، حلو هو اللون اسود. احسن نشوف من ورا كمان. سعر السيارة 7500 يا جماعة، غالي والله. شوف الله هاي سيارة كمان سعرها 5000، والله غالي. ها بالمستقبل ان شاء الله بنجي. شوف هون. السلام عليكم يا حبيبي، شو عم تريح حالك؟ ايش عم تفرج؟ اخبار ما اخبار. حلو ان شاء الله ما بنحسن نبرك، ما بنحسن. يلا السلام عليكم يا حبيبي. وين هذا؟ هون ما في حدا، ما بنحسن. كله عم بتفرج اخبار. المهم يا جماعة خلينا نطلع اول دكان اكتشفنا شو هي السيارات، شوف ايش عم بسوي. yep خلينا ندخل هون كمان اول شي. ايوه ايش هذا؟ افتح يا حبيبي. هون كمان، هون حمام، الله يكرمكم. سكر. السلام عليكم. ايش في يا خالتي؟ ايش بك؟ وضعك والله شي بخوف. ها ايش بك يا ختيارة؟ واقفة وصافنة يا جماعة. مام خلينا نشوف هون ايه اللي في ضوء كمان. اضرب. حلو والله. خلينا نشرب كاس مي حسابه. yep ما بنحسن نفتح برات، ما بنحسن. هون ما في شي. yep خلينا نشوف هون كمان. هون يلا دخلنا يا حبيبي. السلام عليكم يا حبيبي. ايش في هون؟ ابو اللي هون تخوت يا جماعة. شوفوا في واحد هون نايم. هلا يا حبيبي، في يا حبيبي هذا نايم والله، شكله شربان ونايم. السلام عليكم يا حبيبي، ايش بك يا حبيبي؟ سكران؟ ليش؟ شوف وضعه يا جماعة، وضع هذا شربان، ما بعرف ايش صار له. المهم يا جماعة هذا مثل cam عم بقول، انا ما عم بفتح. انا بقول هذا cam بسكروا ما بسكروا. انا بحسن كمان انام هون ايه مثل ما شايفين، بس انا ما بدي انام هون، عندي بيت. yep خلينا اطلع، نطلع نغير، نروح للمحل تاني نشوف شو في. yep خليني ادخل هون، ندخل هون نشوف شو في. هذا محل كباريه يا جماعة تقريبا. السلام عليكم. ايش في هون؟ اعطيني بيرة يا جماعة. يا بشرب بيرة يا جماعة، ان شاء الله ما اسكر. شايفين يا جماعة وضعي؟ شايفين؟ صار وجهي خبص. طلع علي. ايش رايك اضربك؟ ها؟ السلام عليكم. هذا بيرك مع حبيبته صاحبته. ان شاء الله مستمتعين يا حبيبي. تشربوا بيرة كمان. السلام عليكم يا حبيب. سكران؟ هذا سكران ما بعرف ايش صار له. السلام عليكم. مرحبا يا بنت. قولي لها لجماعة حطوا لي لايكات اشتراكات. ما بدك تقولي؟ عيدا إلى الله ما بحسن اضرب، كان اذا اضرب اضربك بوخس اطيرك. مع السلامة. المهم يا جماعة خلينا نشوف هون هيك. سكر هذا الباب. هذا بنك بس ما يشتغل. بس هون هون حمام، الله يكرمكم. المهم يا جماعة هون اكتشفنا شو في. ايش هون؟ السلام عليكم. والله جاي على بالي العب، خلينا العب 5 دولار. اتي لنشوف. اتي والله ربحت ولا خسرت ما بعرف. الله مبين يا جماعة، اذا زادت فلوسي معناتها ربحت. والله عم بخسر. ها اي والله، والله خسرت. يا رجعت فلوسي والله. خلاص بطلت العب. مع السلامة يا بنت. شوف يا جماعة مشغلين اغاني كمان، والله حلوة الاجواء. سمعانين؟ طبعا الجماعة انا طلعت من هذا الديسكو، اسكرنا وهلا صحيت بالضبط. yep خلينا اروح اكشف المدينة الثانية كمان. هون هلا هون اشتغلنا، قلت لكم اشتغلنا. خلينا نشوف هون نشوف فيه بالضبط. هذا مسكر مسكر. هون مام حسين، ايش هذا؟ خليني ادخل. السلام عليكم. ايوه ايش مشغلات؟ ما بعرف هدول شو بدهم. ما بحسن ادخل، ما بحسن. هلا يا بنت، شوفوا يا جماعة كيف طلع علي، شايفين؟ No, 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 no. ايش بك عم تطلعي علي ها؟ سكرانة كمان؟ الله السلامة. لهون بدي أنهي حلقة، ان شاء الله عجبكم الفيديو او لعبة. واكتبوا لي بالتعليق اذا عجبكم اللعبة انزلكم مرة تانية، واستنونا في فيديو الجاي، والسلام عليكم يا جماعة.